اي لعنة. أهلين وردة. كيفك محمود؟ ما كثير منيح، جرحت ايدي وما عم يوقف النزف، يبدو ما عنا لا سبيرتو ولا شاش. ثبت ايدك، ما عم بستحكي. ثبتيها انت. من أنا لأقول لك ما أقول لك؟ بسم الله عليك، لسه ما قلت شي. وأنا لم أكن حجرا صقلته المياه فأصبح وجها. ولا قصبا ثقبته الرياح فأصبح نايا. أنا لاعب النرد، أربح حينا وأخسر حينا. أنا مثلك أو أقل قليلا. عم تنزف كتير، ما عم بيوقف الدم. معي سكري بيطول ليوقف النزف. من شو اجاك السكري؟ غير شوفي شو صاير.